السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة سلسلة لقاء مع الموجه. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي كنقدمه لكم بطبيعة الحال على قناة سلسلة لقاء مع الموجه. اليوم غادي نواصلوا السلسلة ديال الشروحات ديالنا، وغادي نمشيو لكليات العلوم بفاس. من بعد ما هضرنا على الماسترات المفتوحة بكليات العلوم والتقنيات بفاس، نبقاو في فاس ونمشيو نهضروا على الماسترات المفتوحة بخصوص مجموعة ديال الكليات وغيرها من الشروحات المصورة اللي غادي نقدمها لكم ان شاء الله تعالى، باش انكم تعرفوا معلومات اضافية بخصوص التسجيل في الماسترات. دونك اليوم كما سبق لي قلت لكم غادي نهضروا على كلية العلوم بفاس. دونك اللي باقي ما تابوناش في لاشين يتابوناو ويفعل الزر ديال الجرس باش انه يتوصل بجديد الفيديوهات. اصدقائي كنمشيو لجوجل كنكتبوا فاكولتي دي سيونس فاس وكتنبت قناه النافذه. من بعد ما كندخلوا فكما كتشوفوا معايا هنا هذا هو الاعلان اللي تحط بخصوص الاجازه المهنيه وكذلك الماسترات. دونك الاعلان تلاح البارح 7 غشت 2021. دونك حنا غادي نكليكيو على هنا باش ان ندخلوا لهاد الصفحه. كما كتشوفوا معايا هنا كاين اعلان بخصوص مجموعه ديال المستجدات. هنا دات ليميت باش انكم تسجلوا هو 10 شتنبر. هنا الاعلان على النتائج ديال الانتقال الاول اللي غتكون نهار 18 شتنبر. هنا الكونكور ايكري او اورال بالنسبه لهاد الاجازه المهنيه والماستر غادي يكون بين 20 و 28 شتنبر 2021. inscription aux listes principales et liste d'attente. بالنسبة للإعلان على النتائج النهائية ديال اللوائح الرسمية واللوائح ديال الانتظار غادي يتم من والتسجيل ديالهم غادي يتم من 29 في شهر 9 حتى لجوج في 10 يعني أكتوبر 2021. الديبي ديال غونسينيومون اس 3 ماستر غادي تكون نهار 6 سبتمبر. الديبي ديال دي رونسينيومون بالنسبه للاس 1 يعني الماستر والاس 5 ال بي غتكون نهار 4 اكتوبر. هادو هما الماسترات اللي تم الاعتماد ديالهم مع الاجازات المهنيه. دونك هادو اللي بالحمر هنا سو ريزيرف يعني باقي ما توصلوش بالاعتماد ديالهم، وهادو ماسترات جديدين حتى هما اللي كيتسناو انهم يتم الاعتماد ديالهم. ممكن تكليكيو هنا باش تعرفوا معلومات اضافيه بخصوص هاد الماسترات. دونك بالنسبه لي دوكيومون ديال لا كونديداتور اللي خصكم توجدوهم قبل ما تسجلوا في لا بلاتفورم: دوموند مانيسكري طلب مكتوب ولا طلب خطي موجه للسيد عميد الكليه، كذلك ليتر دو موتيفاسيون رساله تحفيزيه اللي كتجوستيفي فيها علاش اختاريت هذا الماستر وشنو الحوايج اللي كيميزوك بارابور او زوتر كونديدا. عندك هنا كذلك السي في ديالك يكون ديتايي وفيه واحد الصوره ديالك حديثه، وكذلك دو تو لي ديبلوم يعني نسخة من جميع الشواهد والدبلومات الحاصل اللي حصلت عليها: الباك، دوغ، ليسونس و ايكيفالون. عندنا هنا نسخة مصادق عليها كذلك من بيانات النقاط، ونسخة مصادق عليها كذلك من بطاقة التعريف الوطنية. بالنسبة انكم تسجلوا فكتكليكيو هنا الى ديجا عندك كونت فكتجي كدير هنا ديجا انسكري، وكذلك كان عندكم مشكل ولا شي حاجه ممكن انكم تصيفطوا لهم هنا باش انهم يجاوبوكم بخصوص هاد الموضوع. دونك حنا غادي نكليكيو هنا باش نمشيو لهاد لاباج. هنا كما كتشوف معايا انسكريبسيون، هنا كدير الاسم العائلي ديالك، هنا لادريس ميل ديالك، هنا كدير لو مو دو باس ديالك، وهنا كدير لا كونفيرماسيون ولا تاكيد كلمه المرور. بعد ذلك كدير كلمه كتكليكي على انسكريبسيون. دونك انا ندخل هاد المعلومات ونمشيو ليطاب سويفونت. اصدقائي صديقاتي من بعد ما كندخلوا المعلومات ديالنا تيقول لك فوتر كونت اي تي كريي افيك سوكسي. هنا كدير الايميل ديالك وكدير كلمه المرور اللي دخلت، وكدير هنا الا بغيت تخلي باش انك تبقى تدخل مباشره كتكليكي على هادي وكدير سو كونيكتي. دونك انا غادي نمشي ناكتيفي داك لو كونت ديالي، وبعد ذلك نكملوا لي ستاب ديالنا باش نعرفوا اهم الحوايج اللي بينا نديروا. اصدقائي من بعد ما كندخلوا كونديداتور سويتي، واش بغيت تسجل في ليسونس بروفيسيونيل ولا الماستر. دونك من بعد ذلك كتجي هنا كدير الاسم العائلي ديالك بالفرنسيه، الاسم ديالك الشخصي بالفرنسيه، هنا تاريخ الازدياد ديالك، وهنا مكان الازدياد، هنا العنوان الشخصي ديالك، هنا كدير بايي ديجا هو البلد ديال الاقامه ولا
بلد الجنسيه دونك ديجا هما مختارين الماروك. هنا كدير لا فيل ديالك، دونك حنا غادي ننزلو لتحت وغادي نديرو زاغورا. بعد ذلك كدير هنا سي اي ان والنيميرو ولا النيميرو ديال الباسبور ديالك. هنا كدير كذلك لو سكس يعني الجنس ديالك ماسكولين ولا فيمينا. هنا كدير معلومات متعلقه بالبكالوريا، دونك هنا كدير سي ان او يعني كود ناسيونال دو ليتيديون ولا دو ليليف، دونك حنا ولا كود مسار كدير كود مسار. هنا كدير هنا كذلك مسار ديالك كود مسار. هنا السيري ديال البكالوريوس حصلت عليها سيونس ماتيماتيك ولا سيونس ماتيماتيك الف ولا باء. هنا سيونس دو لا في دو لا تير، سيونس فيزيك، سيونس تكنولوجيك، سيونس دي تكنولوجي الكتريك، سيونس دي تكنولوجي ميكانيك. دونك حنا نديرو سيونس ماتيماتيك باء. اني دوبطونسيون يعني هنا كنهضروا على البكالوريا، فين وقيته حصلتي على شهاده البكالوريا، دونك حنا نديرو مثلا 2018. هنا سونتر دوبطونسيون، هنا مثلا ندير مثلا ليسي مثلا سيدي احمد بن ناصر. وكدير هنا لاكاديمي مثلا سوس مسا. هنا المونسيون باش حصلت عليه، واش خديتو بتري بيان يعني حسن جدا ولا بيان حسن ولا اسي بيان مستحسن ولا باسابل مقبول. دونك حنا نديرو اسي بيان. ومعلومات هنا غتدخلون باللغه العربيه. هنا الاسم الشخصي ديالكم محمد علي الزهراء فاطمه وغيرها، الاسم الشخصي العلوي العبيوي وغيرها من الاسماء العائليه. هنا مكان الازدياد ديالك باللغه العربيه. بعد ذلك كتجي هنا كدير انفورماسيون معلومات تكميليه. هنا الايميل الاكاديميك ديالك كدير هنا مثلا الى عندك مثلا شي حاجه مثلا @edu.wiz.ac.ma ولا شي حاجه. المهم كدير انت هنا، الا ما عندك كدير جيميل ديالك هنا وكدير جيميل اخر هنا. بعد ذلك كدير النيمير ديال التليفون ديالك هنا. وهنا واش كتعاني من شي اعاقه اياه ولا لا. هنا فونكسيونير وي او نو، الا كنتي موظف كدير وي، الا كنتي نو باقي غير طالب كدير نو. بعد ذلك كدير فاليدي. دونك ندخلوا هاد المعلومات اصدقائي ونمشيو ليطاب سويفونت. بعد ذلك اصدقائي كنمشيو ليطاب الثانيه اللي هي كونديداتور ماستر. حنا اختارينا هنا الماستر. دونك هنا كورسوس اكاديميك، واش درتي ليسونس فوندامونتال ولا ليسونس سيونس اي تكنيك ولا ليسونس بروفيسيونيل ولا ليسونس فوندامونتال اونسيان ريجيم. دونك حنا نديرو هي غير هاد الاولى ليسونس فوندامونتال. وبعد ذلك غنديرو سويفون. ملي كدير سويفون دونك كاينين مجموعه ديال المعلومات اللي خصكم انكم تدخلوهم. دونك كاينين معلومات موين بروميير اني تاتا الوغ اس 1 تاتا اي اس 2 تاتا. دونك هنا عطيتكم نموذج. دونك حنا نمشيو بشويه بشويه. هنا الدوك واش حصلتي على الدوك ولا الدوس ولا شنو حصلتي. دونك هنا سبيسياليتي مثلا نديرو مثلا سيونس ماتيماتيك مثلا. بعد ذلك هنا ديوري دوبطونسيون دونك 3 ans. الى حصلتي عليها في 4 ans كدير 4 ans 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans. دونك انت كتشوف. دونك هنا اني دوبطونسيون مثلا نديرو حنا مثلا حنا 2018. هنا لا فيل ديالك هنا نشوفو نديرو مثلا زاغورا. ايتابليسمون واش حصلتي عليها في اف اس هي فاكولتي دي سيونس، اف بي فاكولتي بولي ديسيبلينير، استا وغيرها ولا لي فيستي فاكولتي دي سيونس اي تكنيك. دونك حنا افيس فاكولتي دي سيونس. هنا الفيليير ديال ليسونس فوندامونتال ديالك. دونك حنا سيونس ماتيماتيك كما سبق لي قلت لكم. غندير مثلا حنا سيونس ماتيماتيك اي ابليكاسيون. هنا ديوري دوبطونسيون 3 ans. هنا مادام ان عندنا في الدوك 3 ans دونك حنا نديرو 4 ans. هنا اني دوبطونسيون نديرو حنا 2019 مادام ان عندنا في الدوك 2018. لا فيل نديرو زاغور. هنا ايتابليسمون فاكولتي دي سيونس. وهنا كتجي كدير النقطه ديال الاس 1
او لاني دوبتونسيون اس 2 كذلك السنة الحصول على ولا السنة اللي فاليديت فيها هاد الاس 1. نفس الشيء في الاس 3 والاس 4 والاس 5 والاس 6 كذلك، وبعد ذلك كدير فاليدي. هنا عاطينكم واحد النموذج خصكم تمشيو عليه. مثلا هنا نديرو مثلا 12 25، تجي هنا كدير 12 25. انا غير النقط التقديريه هنا غديروا بنفس الصيغه، ما غاديش ديروا الفيرغول، يعني غديروا بحال هكا نقطه. نديرو هنا مثلا 15 ولا 17 25، نديرو هنا 15 مثلا 26، وهنا مثلا نديرو 2019، هنا 2019 كذلك. هنا دونك هنا 2018، هنا كذلك 2018، وهنا 2017. انا غير هادشي غير شي حاجه تقريبيه باش نشرح لكم، وبعد ذلك كنديروا فاليدي. هنا اصدقائي كنمشيو للمرحله الاخيره وهي اختيار الماسترات اللي بغينا. دونك هنا كتشوفوا معايا هنا بزاف ديال لي ماستر اللي هما مفتوحين: ويب انتيليجونس اي سيونس دي دوني، بيوتكنولوجي، ايكولوجي اي فالوريزاسيون دي فيتو ريسورس. دونك نتوما كتختاروا، انا بعدا غادي نختار الى جيت نختار غادي نختار هاد الويب، وبعد ذلك غندير فاليد. دونك عندكم الحق انكم تختاروا غير ماستر واحد. هنا كتجيو هنا اصدقائي كتجيو للخطوه الرابعه اللي كتجمعوا فيها هاد لي دوكيومون كامل اللي سبق لي قلت لكم في الاول: دوموند مانuscriت، طلب خطي موجه للسيد العميد، هنا رساله تحفيزيه، السيره الذاتيه ديالكم بيان ديتايو فيها واحد الصوره اللي هي حديثة. هنا كذلك كوبي نسخة من كاع لي ديبلوم اللي حصلتي عليها، الباك، دوغ والليسونس. هنا كوبي نسخة مصدق عليه من بين النقاط، هنا نسخة مصدق عليه كذلك من بطاقة التعريف الوطنية. ومن بعد ما كدير هنا كدير فاليدي باش تكمل التسجيل ديالك. من بعد ما كندخلو داك البي دي اف ديالنا، فهنا تيقول لك تاكد من دوك لي زانفورماسيون. الا بغيتي موديفي شي حاجه كدير هنا، كتجي كتكليكي على هذا القلم الرصاص هنا ولا هذا الستيلو. هنا تيقول لك vous n'aurez plus le droit de modifier ou de supprimer. الا درت فاليدي بيان سور. دونك هنا نديرو فاليدي، كنجيو عاد نكليكيو فاليدي هنا، ونكليكيو على فاليدي هنا باش نحصلوا على هاد امبريمي. دونك هنا هادشي كامل اللي دخلنا هنا غادي نجيو ونكليكيو هنا على امبريمي. دونك ما عندناش الحق باش اننا نجيو نموديفيو شي حاجه من بعد. دونك غنجيو ونشوفوا هاد الوصل ديال التسجيل ديالنا. دونك كما كتشوفوا معايا هنا هادو هما المعلومات اللي دخلنا. دونك انا غير باش نعطيكم معلومات اضافيه بخصوص الموضوع. دونك الا باقي عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه ما فهمتوها اصدقائي صديقاتي، فرجاء تواصلوا معايا باش انكم تعرفوا معلومات اضافيه بخصوص الموضوع. الى ذلكم الحين دمتم في رعايه الله وحفظه، ونتلاقاو في حلقات قادمه ان شاء الله تعالى. اصدقائي صديقاتي دمتم في رعايه الله وحفظه.